ايوه بقى، ماما جابت لي 3 لاعب. يلا يا فرخه اودي الدبدوب كده. بصي يا حمودي، ماما جابت لي ايه؟ الشنطه وحاجات المدرسه. الله، مين اللي جاب لك الشنطه دي يا احمد؟ والزمزميه دي واللانج بوكس دي؟ ماما يا حبيبي. طب بقول لك ايه، وريهم لي كده. خد شوف. الله، شنطه جميله قوي. مش هسيبها، مش هسيب الشنطه خالص. الله جميله. بص، خد يا احمد انت بقى اللعبه دي، انت تاخد دي وانا اخد دي. الله، شنطه جميله قوي. ايه ده، وريني كده اللاند بوكس ده. انت يا حمودي، ادي لاخوك الحاجات بتاعته، ادي له الشنطه واللانش بوكس وادي له الزمزميه. انت مالكش مدرسه، لما يكون ليك مدرسه امك هتجيب لك الحاجات.